بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الاعزاء في كل مكان، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده ان شاء الله جبنا وصفه جميله، هنعمل طريقه الرز الصياديه بالجمبري. تابعونا اخر الفيديو ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. معايا حله على النار فيها حوالي عن نص كوبايه زيت، وعليها بصله كبيره متقطعه ناعم جدا، وورق لورا. اول ما البصله تبدا تصفر معانا جامد كده، بننزل عليها بحوالي عن كيلو من السكر، كيلو من الرز اسف، ونقلب على طول لحد لما الرز يسخن معايا. لازم طبعا البصله توصل للون البني الغامق. بنضيف بقى ليه شويه بهارات كده، شويه من الكمون وشويه من بهار السمك. بنقلب الرز، وادي شويه من الملح السعودي، وشويه من او معلقه من البابريكا، كل حاجه كده معلقه صغيره او نص معلقه. بنقلب الرز لحد لما يسخن معايا خالص، وعلى طول معايا شوربه. دي شوربه قشر سمك، قشر جمبري، مع بصله مع شويه بهارات على النار كده. اول ما يسخن او يغلي معايا بننزل بيه على الرز، عشان طبعا بياخد من طعم الجمبري. بنظبط القعد بتاع الرز، ولو كان احتاج ملح بنضيف له ملح. وعلى طول ادي المقدار بتاعه فوق الرز بعقلة صباع كده. بنسيبه على النار شوية لحد لما يشرب المية بتاعته، ونديله تقليبة كده. يشرب المية بتاعته تقليبة من تحت لفوق كده، وبعد كده بنجهز الورق الفويل ونهدي النار خالص. في الوقت ده بنهدي النار خالص لحد لما الرز يستوي. بنضيف الورق الفويل اهوت عشان يكتم البخار ويطلع الرز مفلفل معانا. على طاسة على النار، فيها طاسة على النار بنقطع فيها بصلاية سمسم ناعم كده على شوية زيت. وأول ما البصلة تصفر معايا بننزل عليها بالجمبري. طبعا الجمبري ده فاتحين ظهره وشايلين الحبل الرمي اللي ورا، وغسينه كويس. وننزل بيه شوية من عصير الليمون وشوية من ورق اللورة على نار هادية. بنسوي الجمبري. ادي معلقة من فلفل أسمر، معلقة من الكمون، معلقة من بهار السمك، ومعلقة من البابريكا، وادي معلقة من الكزبرة. دي البهارات اللي بنحط على الجمبري مع البصل مع شوية الفلفل. وبننزل عليهم بشوية مية صغيرين كده لحد لما الجمبري يستوي. أول ما الجمبري يستوي خلاص بنبدأ نضيفه على الرز ونرصه على الرز كده، وبيكون كده الجمبري استوى والرز كده داخل على السوا اهوت. بنضيفه على الرز قبل السوا حوالي عن 10 دقايق أو 5 دقايق بنحطه، وبعد كده نغطي عليه ونسيبه شوية مع الرز ياخد من ريحة الجمبري، ونرصه كده. وألف هنا على قلبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.